السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نخدم معكم هذا البابيون اللي خدمته في une robe تاع بنت صغيرة، العمر تاعها سنة واحدة. كما راكم تشوفوا ها هو خرج شباب. غادي نديره في une robe كما قلت لكم، وغادي نوريكم كيفاش نخدموه مع جميع التفاصيل بالقياسات والتفصيل والخياطة. ان شاء الله بالتوفيق، ونبدو على بركة الله. بسم الله. غادي نخدم دروك البابيون هذاك اللي يجي في الخلف. المقاسات تاعها هي dos مستطيل، زوج تاع المستطيلات 26 على 22. درتها على القماش على زوج باش يجيني شوية غليظ. تدي قطعه واحدة اخرى شريط طويل 18 على 30 تاني زوج، وتدو مربع تاع 9 على 12، مستطيل 9 على 12. هاد المقاسات ها هما هنا. هذا هو 26 على 22. خيط الأولى هذا خياطة، وعاودت جبته ودرت من هالجهة هنايا، راه الخلف تاعه، وراني دايرتها على زوج زوج تاع القماشة تاع 26 22 باش يجيني غليظ يجي واقف. عاود درت هذيك الخياطة، درتها في الوسط، وخيطت هذا من هاك وخيطت من، وخليت هاد الفتحة هنايا باش نقلب هاد الفتحة، ها هي باش نقلبها. نولي هادوك زوج تاع 18 30، هذه 18 30 زوج أشرطة، هذا 18 30 مستطيل. غادي تقطعيه، تقطبي المستطيل، تثنية على زوج وتفصليه كيما هكا، تخيطيه هنا شوية عوج، ومن هنايا تطلعي وتدخلي غير بشوية هكذا من هاد الجهة، منا تدخليه غير بشوية وتدخلي هكا تقطعيه، وهذا تقطعيه هنايا على شكل هكا، يخرج لك شكل مثلث من هاد الجهة. خيطه، تخيطيه من تطلعيه لهاك، نعاود نقلبه يخرج كيما هكذا. تعاودي هاد الخياطة الزوجة، ها هي الخياطة الزوجة هنايا، ومن بعد يتحدد يولوا زوج كيما هكا، يولوا زوج كيما هكذا. هذا هكا، وهذا المربع تاع المستطيل تاع 9 12، ها هو 9 12، كي نحلها يخرج 9 12. خيطه من هاد الجهة، غادي نعاود نقلب. راني قلبت هذاك البابيون من هذيك الفتحة اللي خليتها هنايا. هذا غادي يجي كيما هكا، يجي من الخلف وتجي كيما هكا، تجي كيما هكا هكذا. هذيك القطعة الصغيرة تاني خيطتها، ها هي خيطتها هنايا وقلبت، وغادي تجي كيما هنايا، وخيط من هاد الجهة، من هاد الجهة العلوية، هاد الجهة اللي راني حاطة يدي مع هادو زوج قطع طوال. هادو زوج غادي نركب وحدة في وحدة هكا، من هاد الحافة تخيط مع هاد الحافة تاع هادي هكذا، وتجي هنايا هكا، تجي كيما هاك. وهذا البابيون يدخل من هاد الجهة هنا عندي يدي هنايا، نديروه ونوريك. هذا هو البابيون بعد ما كملته، ها هو. دخلت هذيك القطعة الكبيرة تاع 26 22، وهذه هذيك القطعة الصغيرة تاع 9 12، وهادو زوج أشرطة هادوك الطوال. تخيطي وتدخلي هادي في هنايا، ها هو كي تقلبيه، ها هو، ها هو. يجي هاك. هذا هو خلف تاع الفستان.